السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كممثل جمعية المجتمع المدني بتراب عمالة مقاطعة بن مسيك، وكذلك ساكنة مقاطعة بن مسيك، أبت إلى هذه الجمعيات المجتمع المدني أنها تنظم مسيرة افتراضية بمناسبة عيد المسيرة الخضراء المظفرة اللي قاموا بها الاباء ديالنا والاجداد ديالنا. حاولنا نديروا مسيره افتراضية من شارع مقداد الحريزي الى مقر مقاطعه سباته، والشكر موصول لكل السلطات المحلية وكل رجال الامن وكل القوات المساعده، وكذلك الصحافة اللي حضرتوا معنا تتوما. شكرا للوليدات الصغار اللي حضروا معنا، شكرا لجمعية المجتمع المدني بدون استثناء. وكذلك كنوجه واحد النداء للجماعة ديال سباته ان راه هذه المسيرة راه مسيره ديالنا كاملين، ان كنا بغيناكم انكم تعاونوا معنا، وصل لكم الطلب ديالنا، ولكن الغالب الله ما عرفناش علاش. احنا يدينا ديال كمجتمع مدني هي ممدوده، ولكن نتوما فينكم مقارنة مع جماعات اخرى. مولاي رشيد مسيره كبرى منظمة باحسن المستوى، وحنا كان في جماعة سباته فينكم؟ كنشوفوا غير رجال السلطة اللي وقفوا معنا ورجال ديال الامن الوطني والقوات المساعدة والمجتمع المدني، هادو هما اللي كانوا. وانتم رجال الناس ديال المقاطعات سباته فينكم؟ السيد الرئيس فينكم؟ توقدوا معنا الله يخليكم وتعاونوا مع الجمعيات، راه باغا تخدم، هي يديكم مدوده، الجمعيات يديها مدوده الله يخليكم. اما كنشوفوا الانشطة اللي كدير الجماعة بالخواء، كنقول بالحق الخوا الخاوي، علاش؟ ها هي المسيرة، علاش لما تكون مسيره حاشده اكثر وتكون واحد الدعم ديالها باكثر؟ علاش؟ هما جمعية المجتمع المدني كاين مساكن تبارك الله اللي خدموا ديما كيخدموا. كنشوفوا غير داكشي اللي كتجيب الجماعة اللي ما عمرنا شفناهم، الجمعيات اللي ما عمرنا شفناهم، وهادشي راه كان déjà دوزناه في كورونا. وشكرا. المدني التابعة، السلام عليكم، جمعية المجتمع المدني التابعة لمقاطعة سباتة، في شخص الجمعيات اللي أمامكم الآن، أبت أن تنظم هذه المسيرة فرحة بهذه المناسبة الكبيرة، وشاركت معها في إطار تفعيل دور المواطنة والرجوع إلى كل الأنشطة الوطنية. أبينا إلى أن ننظم مسيرة من مقداد الحريزي من أمام la fondation إلى مقر مقاطعة سباتة. شاكرين السلطة المحلية والسلطة الأمنية اللي سهرت معنا على إنجاح هاد العرس الوطني. كنشكر أنا كل من نظم، السي حسن بوسرحان، الأخت سميتها فاتحة، الأخت خديجة، فاطمة، حسنة، فاتحة، منعم، سهلان، كلشي كنشكرهم، لأن حنا مقاطعة سباتة عندها جمعيات المجتمع المدني تؤكد بأن راه المجتمع المدني دائما له دور، دائما كان وما زال له دور طلائعي في التنمية كشريك أولي في المواطنة، في الاجتماعي، في الثقافي، في الرياضي، في أي شيء. حنا هي أول مرة كتنظموا هذه المسيرة؟ بكل صراحة حنا كنا كنظموها داخل دور الشباب، فضاءات أخرى، ولكن اليوم السي بوسرحان جا بهذه الفكرة ديال أننا ننظموا مسيرة، قلنا لما لا. فهذه أول مرة كتنظم، لا العام اللي فات نظمتها جمعية الملحمة بشراكة مع سميتو، لا هذا العام أبات إلا أنها تكون حركة جمعوية 100% بدون هذا الشيء. احنا كمجتمع مدني شاركنا، احنا اللي جبنا على الشركاء، لأن احنا كنقول لك المجتمع المدني شريك أولي في التنمية، دونك حنا شريك لكل واحد اللي كيهضر على الحب لهذا الوطن تحت شعار الله الوطن الملك.